أعزائي المشاهدين، أهلا بيكم حلقة جديدة وبرنامجكم استاد الإسكندري. أسبوع جديد بنلتقي فيه مع موضوعات مختلفة ومتنوعة، والنهاردة بقى هتكون حلقة تحليلية متكاملة مع واحد من نجوم التحليل، واحد من نجوم كرة القدم العظماء، واحد من المدربين المتمكنين والقادرين والدارسين واللي عارف خبايا الأمور بشكل فني دقيق، وإحنا دايما بنستند إليه في المواقف الصعبة. طبعا نادي الاتحاد السكندري في التوقيت ده لانين حل مباريات ومحتاجين عين خبيره تقدر تشوف وتقدر تحلل بشكل مختلف. هقول لكم مين معايا النهارده، ولكن تعالوا الاول نبتدي الحلقه بالسلام على الكابتن طارق اسماعيل المحلل الدائم لبرنامج استاد اسكندريه، اللي هبتدي بيه لان احنا برضه انا عارف الاسئله اللي عماله تجيلي بانتخابات ونادي الاتحاد ونادي سموحه، واحنا بنحلف في كل حلقه ان احنا مش مع حد ضد حد، لكن في رؤيه ومنهج واضح موجوده النهارده لاي حد هيدير الانديه دي، اي حد هيتقدم للترشح في الانديه دي، وهي دي الرؤيه دايما اللي بنتكلم فيها مع استاذ طارق اسماعيل اللي بمسي عليه. مساء الخير يا فندم. مساء النور. كالعاده يعني منتظر انا الحلقه دي بالذات عشان فيها برضو نجم كبير واسم كبير قوي انا بحبه بستمتع بيه، ويعني بقول دايما في كل مكان جزء كبير من خبراتي حتى اللي هي ما كانتش راجل يعني ما كنتش فني قوي، لكن حتى الجزء الشق الفني اتعلمته منه وانا بقعد جنبه وبستمع اليه. هو بص انا عايز اقول لك يعني ما في حلقه كابتن محمد نور. ايوه خلاص حلقتين لسه حلقه كابتن محمد نور يا جماعه، نجم النجوم طبعا، واحد من الاسماء اللي يعني مش محتاجين الكلام. والنهارده هو موجود كمدرب عام لمنتخب مصر المشارك في البطوله العربيه، رئيس قطاع ناشئين نادي سموحه، محلل كبير في الحقيقه. كل القنوات على فكره بتبقى عايزاه يجي، انا اسف بقى ان انا بقاطعك عشان استاذ طارق هو اللي مارس الضغوط عليه في انه يكون موجود النهارده مع انه عنده حلقات في اماكن ثانيه. ده حقيقي، يعني عايز اقول لك يعني بنضحك وكنت بكلمه فقال لي انا مش عارف انا ليه بسمع كلامك بقالي 5 طبعا هو بيسمع كلامي، ما هوش غصب، اخوه وصداقه وعشره عمر، ومهما احكي هو تملي بيبقى صاحب فضل ان هو يجي، وفي اي وقت بنطلبه بصراحه. يعني انا عاجز على ان انا اقول له غير خير ان احنا بنشكرك وبنقدرك وانت ليك مكانه كبيره جدا عندنا، لانه في اي وقت بنطلبه بنلاقيه بيفضل البرنامج استاد اسكندريه عن اي حته ثانيه. النهارده حلقه التحليل هنتكلم، انا عارف الكلام واللي داير على السوشيال ميديا، وكالعاده انا بحب ارد على الكلام ده دايما بالكلام بقى العلمي المهني الفني التحليل، مش الكلام كده مبهم كل واحد بقى يكتب اللي هو عايزه يقول اللي هو عايزه، لكن في النهايه كرة القدم لها قواعد ليها علم، عشان كده هيكون معانا نجم النجوم الكابتن محمد نور في حلقتنا النهارده. لكن قبل ما نستقبل الكابتن محمد تعالى نبتدي الحلقه ببوست انت كتبته وعامل ضجه كالعاده، وهو كان مقال انت كاتبه خاص برساله للانتخابات صحيح داخل نادي الاتحاد السكندري، في معنى عام ندخل منه على ان بكره على فكره يا جماعه طبعا هيكون الاعلان او فتح باب الترشح لانتخابات نادي الاتحاد السكندري، وهنقول حاجات ما بين السطور قبل ما الانتخابات تبتدي وقبل ما يتم فتح باب الترشح في وقت يعني الوقت القادم. نادي الاتحاد السكندري ليس في حاجه الان الى صراعات وخلافات وتنحر على مناصب ستكون زائله اذا ضاع الكيان، انما يحتاج الى تكاتف وتعاون بين الجميع وانكار ذات. إذا كنا نرغب في الإنقاذ علينا جميعا أن ننسى أنفسنا ونفكر في نادينا الذي أوشك على الانهيار، وأمر ليس مسؤول عنه أحد بعينه، إنما نتيجة عوامل كثيرة لا مجال للحديث عنها إلا حيث الوقت لوحده والاتحاد والعمل من أجل الحفاظ على نادي عريق وهو عشق كل السكندريين. كل التمنيات أن تكون روح الفانيلا الخضراء سائدة، وإلا سيدفع الجميع ثمن غالي قد يكلفنا جميعا الكثير. افتحوا عقولكم وقلوبكم وايديكم لكل من يرغب في خدمه الاتحاد، واياكم من الشلاليه التي قد تعصف بالجميع. باب الانتخابات سيفتح بعد غد، طبعا الكلام ده كان مكتوب امبارح، فاهلا بمن يستطيع الدعم والمسانده لا المناظره والفشخره، فهذا وقت الرجال الاوفياء الاقوياء القادرين على العمل والبناء، المحبين لسيد البلد عن حق، والذي أثق أنه سيعبر محنته برجاله المخلصين. قوية عجبتني بصراحة. لا هو القصة انك انت النهاردة لا مجال انك انت فاكر انك هتترشح هتعمل منظرة او هتعمل لا، انت في وقت خطر. وقت الخطر علينا كلنا نجيب الناس القادرين على درء هذا الخطر.
لو احنا فكرنا ان احنا بقى ايه هنجيب سين وصاد لمجرد ان ده عايز يمسك مثلا كذا وده عايز يمسك كذا، يبقى بنضيع وقتنا وهنجني كلنا ثمار مش كويسه. الوقت ده مين القادر على خدمه نادي الاتحاد؟ وانا فوجئت بسيل من الناس بتتكلم. كلمني ايه الاستاذ احمد نجيب والاستاذ محمد ايه من محبين نادي الاتحاد، قال لي ايه كلمه اثرت فيا جدا، قال لي ابهاتنا كانوا بيتكلموا على نادي الاتحاد اللي هو العتويل لما كان في بوبو وشحته والعمالقه دول الجيل ده، وكان مرعب امتى نادي الاتحاد يرجع يرعب تاني الانديه. كلمه مؤثره جدا. الاستاذ محمد اليماني بيكلمني بيقول لي نادي الاتحاد وهو قوي انديه اسكندريه قويه، وبيتكلم وهو الراجل بتاع نادي الصيد ده نفس الحكايه. الاستاذ اشرف قاسم قال احنا عايزين نادي الاتحاد يرجع. كل دول بيتكلموا على ان نادي الاتحاد لازم يرجع لمكانته، لازم يرجع لوضعه، لازم يرجع تاني اللي بيرعب انديه مصر كلها. وده مش هيحصل غير بالتكاتف. بالتكاتف، واللي احنا يبقى عندنا انكار ذات. ايوه، يبقى عندنا انكار ذات، عارفين مين اللي يصلح. انما انا عايز احط نفسي، حط يا سيدي نفسك في بقى في بوزيشن معين، بس ما ترجعش تندم بعد كده لما خلال كام شهر تلاقي نفسك بتقول ادي استقلت ايه انا ماشي. لان اللي يقدر يخدم يتقدم، واللي عارف. لان انا برضو هزني ان ممكن ناس ما ملهاش مش عارفه ايه نادي الاتحاد ولا قيمته، عايزه تترشح، شايفين نادي الاتحاد حلو وجماهيري وبتاع فعايزه تنزل. لا، لازم تبقى انت دارس كويس اوضاع نادي الاتحاد ده ايه، هقدم ايه، ده اللي انا ارجحه. وبعدين حزني ان لازم ولاد نادي الاتحاد يبقى لهم دور ويمدوا ايديهم. ما تقعدش تنتقد وانت ما بتقدمش حاجه. عايز تخدم نادي الاتحاد تتقدم وادخل، لان الانتخابات عايزه كل الناس. لكن ما تقعدش تتكلم انت على الكلام. لا مش عايزين على الكلام نتكلم. بص ما ضيعش حاجات كتيره جدا في اماكن كتيره غير قعده الكلام. النهارده الانديه اللي هي عايزه تنجح الكل يتكاتف ويعمل لصالح الكيان. النهارده نادي الاتحاد في ناس محترمه كتير جدا وناس مخلصه وناس بتبذل جهد اهو. يعني ما هو انا ما اقدرش اقول ان مجلس الاداره بيحاول بيبذل اقصى جهد، فيتسيبوه يشتغل، يلا يقدر يخدم وبتاع يقول انا قادر على الخدمه فيتقدم. اخر اخبار القوائم، عشان انا عارف انتم مستنيين الكلام ده وعارف ان الكلام داير. انت انا قبل ما اجي السوشيال ميديا مقاوي، انا هلخص لكم جملتين يعني بناء على اتصال هاتفي على فكره كان من شويه انا الاستاذ طارق اسماعيل، صح كده؟ بص الكلمه بالاختصار لا مجال للحديث على القوائم دلوقتي. ماشي تمام. واي حاجه بتتقال دلوقتي غير صحيح، غير صحيح بس. واي كلام بيتقال لك غير صحيح، واي كلام موجود غير صحيح، عشان بس تبقى انت عارف. اللي انت عارفه هو اللي موجود والناس ماشيه بنفس الطريقه. انت بقى هتعمل ايه عشان تخدم نادي الاتحاد؟ اللي الاستاذ طارق بيقول بمنتهى البساطه، انت هتتقدم وفقا لانهي معيار، لانهي فكره. انت جاي النهارده نادي الاتحاد عشان تنقذ نادي الاتحاد من المشاكل الكبيره، ترجع اسم نادي الاتحاد للاسم الطبيعي بتاعه والمجد، وعارف قيمه التيشيرت وعارف قيمه نادي الاتحاد وتاريخه. تمام، اهلا بيك. مش عارف؟ لا احنا ما عندناش وقت بالظبط ما عندناش وقت للكلام ده، وعندنا حاجات كتير، وعندنا تحليل، وعندنا حلقه مهمه، عندنا كوره بقى ومتعه بقى، صح كده؟ ما هو جزء من الكلام اللي هيقوله الكابتن محمد نور. ايوه، هو برضو انقاذ نادي الاتحاد. صح. ازاي النهارده؟ ليه؟ لان لو فرقه نادي الاتحاد لا قدر الله حصل اي حاجه كلنا هندفع الثمن، بما فيهم الاعلام. بما فيهم الاعلام. صح، مظبوط. انا هختم بالجزء ده وندخل بقى على الجزء القادم. طبعا عندنا فقره تحليليه متكامله بشكل مهني، بشكل فني، بشكل بقى عقلاني. نتكلم بقى كوره شويه ونقف كده عند الملعب نشوف الاخبار ايه بشكل موضوعي، من غير تحيز ومن غير ما نكون منفعلين، لا بالراحه خالص. احنا عندنا ايه اللي بيتقدم ومحتاجين ايه، وممكن على المستوى بقى الفني ممكن نروح لفين، وازاي نفضل داعمين لنادي الاتحاد. احنا مش بنعمل ده للهدم، احنا بنعمل ده عشان نوصل ان يكون عندنا فريق قادر على ان هو يحافظ على اسم ومجد وتاريخ عظماء عدوا لبسوا تيشيرت نادي الاتحاد السكندري. بعد الفاصل الجاي.